Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va expliquer la différence entre TP et TVP. Donc, avant de passer à l'explication de la différence entre TP et TVP, passons d'abord de définir c'est quoi la bourse. Donc, خصنا نعرفوا شنو هي la bourse قبل ما نعرفوا شنو هي الفرق ما بين TP et TVP. Donc, la bourse est un lieu permettant la confrontation des demandeurs et des offreurs pour un produit donné. C'est donc un espace géographique particulier où se déterminent les cours d'échange, c'est-à-dire le prix d'échange des produits. Donc la bourse واحد المكان كيكون فيه la confrontation هو التضارب ديال les demandeurs ou les offreurs. Donc les demandeurs كيكون عندهم واحد la capacité de financement et les offreurs كيكون عندهم un besoin de financement. Donc les offreurs شنو كيحطوا généralement نهضروا على le marché et كيكون فيه les valeurs mobilières اللي هما لي تيتر. دونك لي زوفرور كيحطوا لي تيتر و لي دوموندور هما اللي كيشريو دوك لي تيتر. دونك ان اسباس جيوغرافيك بارتيكولير سي ديتيرمين لي كور ديشونج. دونك في الثمن ديال دوك لي تيتر ما كنستعملوش لو بري، لو تيرم ديال لو بري كنستعملو ان اوتر تيرم اللي هو لو كور اللي كيميز لا بورس. دونك لا بورس كنقولوا لو كور داكسيون ولا لو كور دوبليغاسيون، كنقولوش لو بري داكسيون ou bien le prix d'obligation. Donc c'est ça la bourse. Deuxième, le marché financier اللي هو presque synonyme ديال la bourse. Donc le marché financier, il y a deux types, qui est le marché primaire ou le marché secondaire. Donc نعرفوا شنو هو le marché primaire و après نعرفوا le marché secondaire شنو هو الفرق ما بيناتهم. Donc le marché primaire concerne seulement les émissions d'actions et obligations. On parle de marché primaire qui correspondent des émissions de nouveaux titres. Donc le marché primaire نشرحها لكم بشويه باش تفهموها. Donc le marché primaire كتحطوا فيه لي تيتر اللي جدادين اللي عمرهم دازو من لا بورس. يعني لونتربريز اول مره غتحطهم في لا بورس. ملي كتكون مثلا اون انتربريز ا بيزون دو فينانسمون بغات تحط لي تيتر ديالها في لا بورس، ما غتمشيش تحطهم في لو مارشي سكوندير، غتحطهم في لو مارشي بريمير حيت باقيين جدادين، باقي ما دازوش من لا بورس. دونك هذا هو لو مارشي بريمير. دونك لو مارشي سكوندير هو العكس ديال لو مارشي بريمير، حتى هو كيكون فيه ليميسيون ديال لي زاكسيون لي زوبليغاسيون. لا ديفيرونس سي كو لو مارشي سكوندير كيكونوا فيه لي تيتر لي ديجا تحطوا في لا بورس. دونك ديجا خداتهم شي انتربريز دازالهم ابري رجعوا ليها وتعاود تحطهم في لا بورس مره ثانيه، ما تحطهمش في لو مارشي بريمير، تحطهم في لو مارشي سكوندير. دونك ne concerne que l'échange des valeurs mobilières déjà émises. les valeurs mobilières هما لي تيتر اكسيون اوبليغاسيون، باش ما تدوخكمش هذيك لي فالور موبيليير وحسب لكم شي حاجه جديده. دونك هذا هو لو مارشي فينانسي. دونك خصنا نعرفوا بعدا عاوتاني حاجه اخرى، la différence entre action et obligation. Donc l'action شنو هي؟ Une action est un titre de propriété sur une partie du capital de l'entreprise. Donc l'entreprise ملي كتشري une action كتولي propriétaire في ديك l'entreprise اللي شرات l'action عندها. Donc كدير la participation ديال في la gestion ديال ديك l'entreprise وكتولي actionnaire ديك l'entreprise وكتاخد لي ديفيدوند. ديفيدوند هما الارباح. دونك هاد باش نفهموا شنو هي كتاخد لي ديفيدوند، نفهموا هاد لو تيرم مزيان. دونك سي لونتربريز اللي شرينا عندها، مثلا شرينا حنا واحد لاكسيون عند مارك تيليكوم باغ اكزومبل. دونك مارك تيليكوم الا ربحت سي لا ديغاجي دي بينيفيس غنربحو حتى حنا، كتكون عندنا واحد لابار ديالنا. سي لا ديغاجي دي بيرت حتى حنا ما نكونوا واخدين والو، غنخسروا بحالنا بحالهم. دونك هذا هو ديفيدوند. وشنو هو اكسيونير باش تفهموا حتى اكسيونير. دونك بزاف ديال لي تيرم كاينين في هذا الفيديو، خصكم يتركزوا كلشي راه باين. دونك اوبليغاسيون، هنا نسيت اوبليغاسيون. دونك اوبليغاسيون تيتر دو كريونس ا لون تيرم. دونك هذاك تيتر دو بروبريتي، اكسيون هو تيتر دو بروبريتي، اوبليغاسيون تيتر دو كريونس. دونك لوبليغاسيون بهذا السلام حنا شرينا اوبليغاسيون، ناخذوا عاوتاني حنايا باش نفهموا مزيان. حنا شرينا اوبليغاسيون، ما كنوليوش بروبريتير في ديك الشركه، ما كنشاركوش في لا جيستيون ديالها، كنوليو غير
بحال كنتسالوها، بحال عطينا واحد الكريدي ومن بعد تردوا لينا ملي ديك المده ديال اللي درنا فيها ان شرينا اللي فيها لوبليغاسيون، من بعد ترجع لنا الكابيتال كناخذوا لي زانتيغ. دونك لوبليغاتير كياخذ الريفوني ولا لانتيغي ولا لي كوبون، سو سون دي سينونيم، هادو كاملين يعني كياخذهم لوبليغاتير. دونك يستافد حتى هو عنده واحد الميزه اللي ما عندش لاكسيونير، سي كو لونتربريز الا شرات اون اوبليغاسيون، سي هذيك لونتربريز اللي شرينا عندها حققت ارباح، حنا غناخذوا نفس الريفوني. الى خسرت حنا غناخذوا الريفوني، حنا سوا خسرت سوا ربحت حنا غناخذوا لا بار ديالنا. دونك هذا هو لافونتاج ديال لوبليغاسيون. لافونتاج ديال لاكسيون هو الا رياليزات ديك لونتربريز دي بينيفيس، حنا غنكونوا حتى حنا رابحين وتكون لا بار كثيره. دونك ابري ما شرحنا لي تيرم كاملين، ندوزو دابا لا ديفيرونس اونتر تي بي اي تي في بي. دونك هنايا titre de valeur et placement, ماشي titre de valeur placement, titre de placement, TP. Donc sont des actions dans une entreprise achetées par une autre entreprise pour une longue durée afin de participer dans la gestion de l'entreprise. Donc TP فاش كتشريهم الشركه كتبغي تخليهم في l'entreprise à long terme, donc une durée تكون كبر من عام، كتبغي دير لا بارتيسيباسيون تولي اكسيونير في ديك لونتربريز. دونك الغرض ديالها هو لا بارتيسيباسيون في لا جيستيون. و باغ كونطخ تيتر دو فالور اي بلاسمون هو حتى هما اكسيون كتشريهم لونتربريز، ولكن الغرض ديال لونتربريز في تي في بي هما تخليهم في الشركه عندها مده قصيره، غير يطلع الثمن ديالهم في لابورس تعاود تبيعهم. دونك لو بوت ديال لونتربريز هو ديغاجي دي بينيفيس من وراء هاد الشراء ديال هاد لي تي في بي. دونك سي سا لا ديفيرونس. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. ما تنساوش ديروا لنا لايك وكومونتير وتابوناو في لاشين باش تطلع لاشين الناس اخرين ويستافدوا كاملين. ميرسي.